0 درهم. واو، شنو خديت من Temu؟ واول حاجة خديت هو هاد ال fourrure، ما يمكنش la qualité ديالو شحال كتحمق. شوفوا هاد les écouteurs اللي commandé ت، tactiles، تقدروا تحكموا في التليفون ديالكم من هنايا، تجاوبوا في التليفون، تصوروا راسكم، تحكموا في الموسيقى ديالكم، اي حاجة بغيتوها منهم. وما يمكنش الصوت ديالهم شحال صافي ومريحين في الودن، والمنظر ديالهم حتى هو كيجي في الودن زوين. وشوفوا البنات، هذه عجباني و commandé تها باش نبقى نتريلاكسا فيها في الدار. حبيت، عرفتوا يا البنات les couleurs اللي في هاد ال palette كي دايرين؟ شوفوا شوفوا ليا يا البنات، شوفوا شوفوا ال détail. وخديت هاد ال beauty blender تا هما، وما يمكنش ننسى راجلي وما نكومونديش ليه حتى هو الجاكيطه من Temu. شوفوا لي الجاكيت اللي خديت الامين، ما يمكنش شحال سخونة من الداخل. وكانوا هادو هما المنتجات اللي خديت من Temu، وكل واحد كينسيك في الاخر. حتى انت ولا انتي تشريو هاد les produits اللي خديت من Temu، دخلوا ل Temu وكتبوا هاد الكود هذا، وال lien غتلقاوه في ال bio.